عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في la chaîne dans 5 minutes. Donc غادي نكملوا la théorie des ensembles. Donc partie des applications. Donc c'est quoi une application? Donc définition. Donc on dit que f de E à valeur dans f est une application si pour tout x appartient à E, il existe un unique y appartient à f tel que y est égal à f de x. Donc une application il y a une correspondance كتمشي من واحد l'ensemble E à valeur dans f dans un autre ensemble f ولكن خصها تحقق هذا الشرط quel que soit x appartient à O اي عنصر خديتيه في l'ensemble de départ O اي عنصر خديتيه هنا عنده واحد ليماج unique il existe unique شو الشروط خص تكون عنده ليماج وتكون لونيسيتي ديال هذا ليماج il existe un unique y appartient à f tel que y est égal à f de x. Donc هذه هي la définition ديال une application. يعني أي عنصر خديتيه في O عنده un unique image dans f. يعني بحال هكا هذا l'ensemble O فيها des éléments هذا l'ensemble f. وهنا كتكون عندنا f la fonction f كتمشي هكا هاد l'élément كتعطي هذا يقدر جوج د l'élément تعطيهم نفس l'image pas de problème. ما يمكنش يكون هذا بلا ليماج ديالو ضروري اي عنصر هنا تكون عنده ان يونيك ايماج دونك ضروري حتى هذا يكون غادي عند شي واحد وما يمكنش واحد العنصر يكون عنده دي زيماج مثلا الا زدت واحد هنا هذا ما يمكنش الا درتيه هكا يباز اون ابليكاسيون حيت هذا عنده جوج ديال لي زيماج عنده هذاكم ايماج وعنده هذاكم ايماج دونك غادي يباز اون ابليكاسيون دونك باش تكون ابليكاسيون خص اي عنصر خديتيه في او تكون عنده ان يونيك ايماج l'ensemble d'arrivée f. Donc هذه هي la définition ديال une application. Donc عقلوا عليها مزيان راه مهمة بزاف. Pour tout x appartient à E, il existe un unique y. L'existence et l'unicité de y appartient à f tel que y est égal à f de x. Donc هذه هي la définition ديال une application. Donc دابا إلا عندنا جوج ديال لي زابليكاسيون كيفاش كنديفينيو لو كومبوزي دو دو ابليكاسيون. يقدر تكون عندنا هاد لابليكاسيون f كتمشي من E à valeur dans f دونك عندنا واحد لابليكاسيون f هنا وعندنا واحد لابليكاسيون g كتمشي من f à valeur dans un ensemble g دونك عندنا واحد لابليكاسيون اللي كتسمى f rond g دونك هنا عندنا g rond f كتمشي من E à valeur dans g دونك كيفاش كتكون مديفيني هاد g rond f de x كتكون معطيه بهكا g rond f هادي راه سيت اون ابليكاسيون غنابليكيوها لواحد ليليمون اكس فين كاين اكس كاين في او لونسومبل ديال الديبار ديالها كتنطلق من او كتوصل جي دونك كننطلقوا من او اف كتحطنا في اف والجي كتكملنا من اف حتى لجي هي لا ديفينيسيون ديالها دونك هي جي ديال اف دو اكس هاد اف دو اكس فين كاينه حيت اكس كاين في او دونك اف دو اكس غادي تكون في اف دونك هنا كتدينا اكس كتعطينا اف دو اكس وهاد الجي كتهزنا هاد اف دو اكس كتعطينا جي ديال اف دو اكس هادي هي اللي كنسميوها جي رون اف كومبوزي ديال دو ابليكاسيون دونك الان غندوزو لا ديفينيسيون الثانيه ديفينيسيون دونك سوا f de E à valeur dans f une application. Donc, première définition, donc on dit que f est injective si, donc الشرط باش تكون injective هو quel que soit x prime appartient à E بما خديتي جوج ديال العناصر في l'ensemble de départ tel que كيحققوا هذا الشرط f ديال x كتساوي f ديال x prime يعني عندهم لا ميم ايماج الوغ نيسيسيرمون هاد اكس غادي يكون كيساوي اكس بريم دونك فيما خديتي دو زيليمون عندهم نفس ليماج الوغ elles sont égaux هادي هي l'injectivité. Deuxième définition, on dit que f est surjectif si, donc الشرط باش تكون injective هو quel que soit x prime appartient à E بما خديتي جوج ديال العناصر في l'ensemble de départ tel que كيحققوا هاد الشرط f ديال x كتساوي f ديال x prime يعني عندهم لا ميم ايماج الوغ نيسيسيرمون هاد اكس غادي يكون كيساوي اكس بريم دونك فيما خديتي دو زيليمون عندهم نفس ليماج الوغ elles sont égaux هادي هي l'injectivité. Deuxième définition, on dit que f est surjectif
سي باش تكون سيرجيكتيف خص اي عنصر خديتيه في لونسومبل دافيري فين ما خديتي شي ايكغيك في اف il existe واحد اكس ابارتيان ا او تيل كو دونك فين ما خديتي ايكغيك في اف كاين واحد اكس تيل كو ايكغيك كتساوي اف ديال اكس يعني اي عنصر في اف راه ليماج ديال شي اليمون في او دونك سي كوا اف est bijectif on dit que f est bijectif c'est donc باش تكون bijectif c'est يكون quel que soit y appartient à f il existe un unique x appartient à e tel que y est égal à f de x. Donc f est bijectif si seulement ça تكون injectif ou تكون surjectif يعني بجوج injectif زائد surjectif كتساوي bijectif يعني quel que soit y appartient à f il existe un unique إذا زايدة l'unicité على la surjectivité. Donc هذه هي la définition ديال f injectif f surjectif f bijectif. Donc des exemples. Donc l'exemple الأول l'application f اللي كتمشي من r à valeur dans r qu'à chaque x on lui associe x à la puissance 3. Il est injectif, il est surjectif, donc il est bijectif. Il est bijectif. علاش؟ حيت quel que soit x appartient à r هاد r ديالنا عندنا x كتساوي f ديال لا راسين كوبيك ديال x حيت إلا حسبتي f ديال لا راسين كوبيك ديال x هي لا راسين 3 على بويسونس 3 ديال x كتمشي 3 مع 3 كتبقى x. Donc il est injectif, il est surjectif, donc il est bijectif. Deuxième exemple, h اللي كتمشي من r au carré alors dans c qui à chaque couple x y on lui associer x plus y. هذا bijectif, il est injectif, il est surjectif. Donc غادي نديرو لا ديمونستراسيون علاش il est injectif وغنديرو لا ديمونستراسيون علاش il est surjectif, donc il est bijectif. La surjectivité باينه par construction ديال c حيت quel que soit z نطبقو لا surjectivité surjectif علاش حيت quel que soit z appartient à c alors اي كومبلكس كنعرفو بلي كيتكتب على هذا الشكل il existe واحد الكوبل a b appartient à r2 tel que هاد الزيت كيكون على الشكل بارتي ريال زائد اي في البارتي ايماجينير. دونك ا هي لا بارتي ريال ديال زيت بي هي لا بارتي ايماجينير. دونك شنو هي هاد ا زائد اي بي هي اف ديال الكوبل ا بي. دونك الزيت راه اف ديال شي حاجه دان سورجيكتيف. بالنسبه للانجكتيفيتي سي انجكتيف علاش دونك سوا غادي ناخدو دو زيليمون اكس y مع x prime y prime appartient à R2 tel que f ديال x y est égal à f de x prime y prime. Donc شنو معنى ديال f de x y est égal à f de x prime y prime؟ donc كتعني بلي x plus y كتساوي x prime plus y prime c'est-à-dire le nombre complexe est égal à son nombre complexe. كنعرفوا l'égalité في les nombres complexes شنو هي؟ يعني la partie réelle est égale à la partie réelle et la partie imaginaire est égale à la partie imaginaire. Alors donc x غادي تكون كتساوي x prime et y غتكون كتساوي y prime. La partie réelle كتساوي la partie réelle, la partie imaginaire كتساوي la partie imaginaire. Alors donc إلا كانت x كتساوي x prime و y كتساوي y prime إذا الكوبل x y هذه هي l'égalité في R2 يعني إلا كانت كومبوزونت كتساوي كومبوزونت الكومبوزونت الأخرى كتساوي كومبوزونت أخرى إذا الكوبل كيساوي الكوبل x prime est égal à y prime. دونك حنا انطلقنا من f ديال x y كتساوي f de x prime y prime لقينا x كتساوي x. دونك f est injectif.
دونك الا كانت اف انجيكتيف و سورجيكتيف دونك بيجيكتيف او اف اي بيجيكتيف. دونك دي زيكزامبل اللي هما ماشي انجيكتيف بحال هادو. دونك مثلا اكزامبل 3 دونك غادي ناخد لا فونكسيون جي دونك à chaque cas je vais associer k plus 1 مثلا. il est injectif ولكن ماشي surjectif. injectif mais n'est pas surjectif. علاش انجيكتيف؟ حيت الا كانت k بلس 1 k بريم بلس 1 كتساوي k بلس 1 غنختزلو بواحد غادي تعطينا k يتيكال k بريم. دونك il est injectif. علاش ماشي سورجيكتيف؟ حيت ما كايناش لونتيسيدون ديال زيرو، ما كاينش شي عدد جي ديال شي حاجه كتساوي زيرو. شكون هو هاد k؟ دونك سي كوا جي دو k هي k بلس 1. دونك سوسي اونترين كو k كتساوي ناقص واحد. ناقص واحد ما كايناش في n. دونك صفر ما عندوش لونتيسيدونت دونك ني با سورجيكتيف. كاتريامون غادي ناخدو فيه كتمشي من r à valeur dans R qu'à chaque x on lui associe x carré. هادي il est surjectif ندير هنا r plus باش تكون surjectif. دونك هادي il est surjectif اي عدد موجب خديتيه راه كاين واحد لونتيسيدونت يلزم تاخد ديك غاسين دو x. ولكن ماشي انجيكتيف حيت ليماج ديال ناقص واحد كتساوي ليماج ديال واحد ولا اي عدد سالب مع الموجب ديالو. دونك هادي surjectif non injectif.